اول شيء والله تستاهل الفوز صراحة، لانك فزت بجداره. هذا اول. اقول لك شيء، اسمع، اصبر عاد خليني اكمل كلامي يجعلك. شمعتني وانا ابو محمد. ايه كفو تستاهل. الاخ محمد تكفى. اسمع والله تستاهل. تكفى عندك جمر حطه في راسي، ترى راسي شبهم. طيب. علي الطلاق لو تحط لك عود قام يدخن. ايه من حق هذا طبيعي طبيعي. والراس اللي ما يشوش ما هو براس. وبعدين اسمع، اول شيء تستاهل الفوز لانك فزته والله بجداره وتستحقه. اقول لك هم فرحين وانا ابو محمد. الشيء الثاني والاهم، الله لا يضر ذهب اللي عندك اللي اسمه ذهب. الله يجعل ابوه الجنة يستاهل والله انه بيض الوجه معك حقيقة. هذا دعم واحد، لكن فعله عز الله انه يجمله. وانا احترم والله اللي يستاهل، احترم الواحد اللي لين يعني وقف في الموقف احتماه، وهو عز الله. اخ محمد اي والله اللي بيحتمي تكفى. علي الطلاق انه يحتمي، علي الطلاق انه يحتمي. ذهب بيض الله وجهه، عز الله انه احتمى الجولة ويستاهلها وتستاهل الفوز. جعل ابوك في الجنة. اي كلمة حق لازم تقال. هات حكمك. الحكم الاول. اي سهم الحين يا ذيبان. يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا ابو محمد. الحكم الاول طال عمرك يا ابو فيصل. انت غالي عزيز وغالي وجعل عمرك طويل. ايه لا اله الا الله. بس وش رايك في ذا الجولة التاريخية صراحة؟ اقول لك جميل، واللي مجملها التحدي معك. اي والله. قل لا اله الا الله. نعطيك احكاما بسيطة نشيل منها البساط اللي الرسميات دي شوي. يلا يلا يلا. الحكم الاول. من يقدر يقول لك لا؟ score عالي. جعل ابوك في الجنة. score عالي وجوله حماسية، والصراحة انا خصمك الان، والله اني طربت لها الجولة. اقول وافي ومجمل، اقول وافي ومجمل، جعل والديك في الجنة. يلا وطربنا ترى على العموم، طربنا كل اللي عندي وعندك. والله انه وصل ال live قبل شوي عندي 24,000. اقول تستاهل طال عمرك، اقول تستاهل. قل لا اله الا الله طال عمرك. لا اله الا الله. الحكم الاول جيب باترو جديد، لا امزح عليك. قل لا اله الا الله. انا قمت اروح للجيوب ولا غير. تم. اعوذ بالله يا طال عمرك. لا والله، لا والله امزح عليك. المهم ما عليه. قل لا اله الا الله. الحكم الاول، انا ايش فيني رحت الجيب الباترو ولا ادري. وتراه قريب من سيارات المقناص، من القراش، نسحبه لك ونسلمك اياه. اقول يا طويل العمر، ما هو انا اللي اركب مواتر المقناص. جعل عمرك طويل، الحين ما انا اركب الا الجديد تكفى. اما المواتر المقناص يطول عمره في لاهل المقناص، ولكن انا رجال ما نبغى مقناص. طيب ابشر. وش جعل ابوك في الجنة. شين تنفي حقي طال عمرك، شين تنفي حقي. عز الله انك هاجعتني بذي الكلمة. اقول والله انك هاجعتني بذي الكلمة تكفى طال عمرك. ليتك ما قلتها تكفى. انا تركبني مواتر المقناص، انا تركبني مواتر المقناص تكفى. يا ابو فيصل الله يرحم والديك. انا خليتنا بقشورنا الله يهديك. اصبر. جعل ابوك في الجنة. انا الحين بقول لك كلمتين ازين من الاول، اجعلك تحيا. سام طال عمرك. هذا اطلبه من غير حكم، هذا يجيك طلب بس ويجيك من غير حكم. لا والله امزح عليك. انت اللي بغيت شيء من امور الدنيا فحنا والله تحت امرك، ولكن ذي المواتر لا والله. طيب لا اله الا الله. عطنا الحكم الاول. الحكم الاول. اي الدعوة تحدي وسعة الصدر. الحكم الأول. أي أنت من قبل الجولة وأنت غاص جاي لك تسلم. ودي أقول سوي ضغط، بس إني خايف يطلع عمره سوي ضغط أنا وياك التوقيف. لا أمزح، لا تكفى. تدري شلون؟ بعطيك حكم بسيط طال عمرك. وش؟ طيب ما هو اللي المفروض يحكم ذهب؟ اللي المفروض يحكم ذهب. ابشرك يقول دندن يا ابو محمد، قل لا اله الا الله. الحكم الاول. الصراحة اللي المفروض يحكم هو ذهب، لانه هو صراحة شو الذهب؟ شو الذهب؟ اي والله انه على اسمه. اسمع والله انه على اسمه يستاهل. لا اله الا الله. يستاهل اسم ذهب. جعل ابوك في الجنة. قل لا اله الا الله. قل لا اله الا الله. طال عمرك احب خشمك. قل لا اله الا الله. لبى خشمك. الحكم الاول. اسلم. تحط صورتي طال عمر 10 ايام. بوب بوب. اي والله وانا اخو محمد. طيب صورتك في عيوني ما غابت. لا ما بها بعيونك ابدا. انت معي ولا لا؟ العيون احنا داري احنا شبعانين منها، ولكن طال عمر حطها الله يهينك 10 ايام ما تغيرها واجي قايم كذا. عندك. طيب هذا الحكم الاول. الحكم الثاني. اي انت معي؟ اي. نبي نسمع حكم الداعم، الداعم ضروري نسمع. الداعمين عندي ابشرك معطيني الوكالة. لا عندك داعم واحد اللي هو ذهب. لا اله الا الله، قل لا اله الا الله. عندك داعم واحد. قل لا اله، خلني اعلمك. ما شال الجولة الا ذهب. صل على النبي، صل على النبي. انا موريك ما تني، طال عمرك، انا موريك ما تني. انا اكل بيسراي، انا اكل بيسراي طال عمرك. تاكل يا رجال. تاكل ان شاء الله بيمناك وما تاكل وما تمدها الا في شحم. هذا لا اله الا الله. اصبر لك حكمين، انت لك حكمين والذهب حكم واحد. ابد. هي ثلاث احكام، هي ثلاث احكام. ابد انتهي. خلاص انت قل حكمين وخل ذهب يقول حكم واحد، انا راضي. بعطيك حكمي الثاني. يلا عطني حكمك الثاني. عشرين أسد برباطها. هالحين؟ لا هجل بكره، هي الحين انا ما ودي اقعد، لا طنشني. ابشر الحين ادخل عليك الان من حسابي الثاني. ابد انتظرك طال عمرك. طيب عطني الحكم الثالث. هذه حكمين الان. ابغى ذهب، ابغى الثالث من ذهب تحديدا. انا ابغى اسمع حكم ذهب. يهمني. يا رجال قل لا اله الا الله. يهمني حكم الادمي ذا، انا ابي اسمع حكمه. ايش رايك؟ okay. ذهب. انا ابغى اسمع حكم هذا. اذا قال اعطيتك الوكالة انا بحكم. لا ما اقبل وكالتك انا. وكالتك مي بشرعيه. ليه ماني بصلي مع المسلمين؟ مرفوضة نظاما وشرعا وكالتك. ليه محلك كبري، انا عندي حمام فوق السطح. باطله شرعا ونظاما. يا رجل ظلم. باطله شرعا ونظاما. سم طال عمرك. وبشرط اذا قلت الحكم حق ذهب. سم. عرفت؟ سم. علشان قطع الشك باليقين. سم. برضه سم. يدخل ويكتبه لي بعد عندي. سم. يلا. انا الان ما عاد ابي من الاحكام الا حكم ذهب تحديدا. ابشرك يقول ذهب، يقول احكم. القم يا طويل العمر. ما هذه مي بلي. ابي حكمه هو. يا رجل صل على النبي. مو انت اللي تحكم. قل لا اله الا الله. اخو محمد صدق. حكمينك بتخير. صل على النبي، خليني اتكلم، خليني بقول علي. يلا اخو محمد صدق الله يطول عمرك. ايش جاك انت؟ بسم الله عليك بالرحمن الرحيم. دقيقة حبيبي. يلا في الجنة. قل لا اله الا الله. لا اله الا الله. حكمي يتطبق يا حبيبي. يلا ونعم فيك. اما كنت تقول يا ابو محمد ورني اللي عندك، وريتك اللي عندي، وانا طيب. وريتك اللي عندك، وانا قلت لك شاهيك ذا الليل على الطلاق انه مشروب جعل ابوك في الجنة، ترى كلها مزح، لا تحس ان كل شيء جد، كلش مزح. انا بيني وبينك. طيب اكيد. الله يرحم والديك. الله كل اللعب مزح في مزح. ها جعل ابوك في الجنة، لبى خشمك، لبى عيونك، الله يرحم والديك. عطني تاسف. انا طالبك. يلا وقعي يرتفع، يقول رجل احكم. ها انا فايز، عطني حكمي 20 اسد برماضها. طيب ما سمعنا الحكم الثالث حق ذهب. يقول ترى ولا امزح. ذهب، يقول خذ راحتك. ذهب. يلا ذهب. اسف. يلا يا ذهب يلا. نبغى نسمع حكمه بس. وانا بختار في الثلاث احكام واحد. يا عيال ماني بعازمه عشان تحدي، على الطلاق ما عازمة الا عازمة من راسي انا. اخو محمد الرجال يبغى عزيمة الحالة، اسوق له القعدان والله العظيم ما تكفيه، ولكن طال العمر يعطيني 20 اسد واسوق له قعود. ابد يستاهل. وافي يعلى ابوك في الجنة، الله يطول عمرك. تكفون ايش قاعد احط؟ ذهب. تكفى، هذه فرصتي الوحيدة استغلها. خلاص قل لا اله الا الله. يقول ذهب. الحكم الثالث ارض في عريض. ما قلت لك ارض في الخير، ارض في عريض وخلاص موافقين، جعل ابوك في الجنة. طيب هذا حكم ذهب. يقول عط سعودي يستاهل. طيب هذا حكم ذهب بس. لا والله ما هو. قاعد انتظر حكم ذهب. ذهب الله يرحم والدك، خلها ارض تدري وين فيه؟ اذا الله في عرض ولا في طريق الخير، جعل ابوك في الجنة بس. وصلى الله وبارك. يحولها لي. والله يا رجال عشان ابغى انفذ انا هالحين، ابغى انفذ. جعل ابوك في الجنة، والله ما ودي احكم عليك ضغط وذي الاشياء ما تصلح، خلها من الاراضي وهو. خلاص يا مسلم انا بنفذ واحد من الثلاث. ابوك في الجنة، ابشر. سم طلب. يلا انا هالحين سمعت حكمين. الجوال دق. اتصال. خلني اشوف. انا والله داري وانا مسامح، ما عندي شيء. جعل ابوك في الجنة. والحين امي معي تقارير المستشفى. شلون؟ اخو محمد. شلون؟ ايوه وش يقول؟ اخو محمد قال التعميم ذا الليل. يوه بنحاش للديره يمه. طيب وش يقول؟ نبغى كلامه. يقولون لي ذهب موجود عندي في ال live. يا رجع ذهب عندي، عن هذام ذهب فوق عندي. يمه جهز العفش نروح الودية. لا الرجال رفعوا التعميم. اي اني داري قلنا في معناه صفر والله يرحمه. ابغى اعرف وش قال. يلا رجع قام يعاين العمليات الحين يدور اسمه. يا طويل العمر، يا طويل العمر. سم. انا يقول قاضي في النار وقاضي في الجنة. الله يرحم والديك، لا تبهتني وانا حي، جعل ابوك في الجنة. ان شاء الله انك لا تبهتني وانا حي، الله يرحم والديك. ان شاء الله انا في وجهك، انا في وجهك. اما يلحقنا شيء طول العمر من التعاميم، انا في وجهك. والله ما يلحقك. لا ان شاء الله. لا جعل ابوك في الجنة. عطني حكمي الله يرحم والديك. ابشر ابشر ابشر. عطني لمان، عطني لمان تكفى. لا شوف الله يخليك لا تطري الامور اللي جعل ابوك في الجنة. قول له يلا اي شيء. شوف اي شيء يتعلق بالجهات الامنية رجاء لا تتطرق. صل على النبي، صل على النبي. احنا قاعدين نلعب ونستانس الله يرحم والديك، الله يرحم والديك. الجهات الرسمية لا تتطرق لها. قل لا اله الا الله، قل لا اله الا الله. انا طالبك، انا طالبك. ذهب اعطاني الحكم، عطني حكم. شلون اعطاك حكم؟ هالحين انت اعطيتني حكمين صح ولا لا؟ ايوه. طيب انا ابغى الحكم الثالث من ذهب، ابي اسمعه، مصر ابي اسمعه من ذهب. ترى يجي ذهب. طيب يا اخي يكتبون عندي سماح ذهب تكفى. قل له يلا خل ذهب يتكلم. سامح. شوف في ال comment انا يا مسلم. ها هذا مو بال live حقك. هذا مو بال live حقك. شوف مو بال live حقك. الا طيب شوف يقولون انه سماح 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 سماح، هو يقوله صحيح ذهب. الكلام هذا ولا مو تكفى؟ صحيح؟ علق لي comment تكفى، جعل ابوك في الجنة. صحيح الكلام هذا ولا مو صحيح؟ غير صحيح. غير صحيح؟ نعم. لا انا ابغى اتاكد منها. بنفذ والله ان انفذ واحد من الثلاث احكام، بس اني ابغى اسمع الحكم الثالث من ذهب. انا يهمني اسمع حكمه. حول ولا قوة. هو الداعم، هو اللي شال الجولات كل ابوها الثنتين، فابغى اسمع حكمه. داعم هذا حقه، حكمه. يلا ذهب تكفى، ابيك تعلق لي لو حاجة تكتبها ويقرونها لي comment. رنج اخر موديل، بيض الله وجهك يا ذهب. بيض الله وجهك، رنج اخر موديل، مراتب بيض من جوا، جعل ابوك في الجنة، اسود اللون. يقولون ذهب دخل عندي مرتين في ال live. ها جعل ابوك في الجنة. وش كتب لك؟ من الكومنتات عندنا مثلا ما نشوفه. تكفى يا ذهب. طيب يا ذهب احسم الموضوع يا اخي وخلنا نخلص. احسم الموضوع، عندك بقى حكم عندك نبي نسمعه علشان ننفذ واحد من ذا الثلاث احكام. دقيقة ذهب كتب عندي يستاهل ابو محمد راعي الطاولات، راعي الطايلات ارض. لا والله يا ذهب جعل ابوك في الجنة. ما ادري ايش كتب، ارض ما ادري ايش كتب. حتى ال comment كتب ذهب. شوف الفيديو. شوف مرسلين لي فيديو مصورينه من live. شوف انتحال شخصية. شوف شوف شوف. الفيديو مصور من لايفك، ناظر. ارسل لي يا ابو فيصل. ما عندي سنابك انا عشان ارسل لك اياه. ذهب. شوف حتى عندي في ال live كل ابوهم يرحبون به، ارحب يا ذهب، ارحب يا ذهب، ارحب يا ذهب. دخل يقولون عندي مرتين في ال live. يا ابو طويل العمر. والله هذا كلام. ابو فيصل. شوفها شوف. ابو فيصل. نبغى حسم، نبغى كلمة الرجال يقولها. أنا والله أن نفذ واحد من الثلاث أحكام. قل له الله عليه الطلاق ثم عليه الطلاق قدام اللي عندي واللي عندك. تستاهل يا ابو فيصل 10 اسود، والله يستر علي وعليك. شلون تستاهل 10 اسود؟ كيف 10 اسود؟ نقصت لك 10، عطني 10 والله يجعل والدك في الجنة. اي بس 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 بس. لا حول ولا قوة الا بالله. كل شيء الحين بتجيك خارج حكم، هذه بتجيك خارج حكم. لا لا لا، بحكمي طال عمرك. لا لا حكم. لا اخو محمد، لا على الطلاق. انا اختار 3 احكام، انا اختار من بين 3 احكام. اسمع شوف بالدليل والبرهان. كم level ذهب؟ 50. لا سلامتك، level ه 43. ياخذ الرجال يدعم له، تدري كم يدعم له اسبوع. ذهب اللي دعمك الان شفه ال level حقه 43 مزبوط. شوفه داخل، شوفه داخل على ال live حقي، وشوفهم معلمين عليه، شوف معلمين عليه بالاصفر، وال level حقه كم؟ 43. شوف ال level حقه 43، ويقول ما بنا احكام، ما نبى احكام. يعني اقول لك الصدق. اي انت حرجته الله يطول عمرك. لا ما حرجته. لا والله انك محرجنا يا اخوي، اذا تبي اطعمه بالطيب نعطيك اياها. طيب لا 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 الله يرحم والديك. عارف ليش؟ عارف ليش؟ خلني بقول لك حاجة. الحين انا بنفذ حكم الان، بنفذ. زين الله يرحم والديك. اصبر. الحمد لله. لكن ابغى اقول صورة comment. طيب شوف هنا مين حط ال comment، كتب لها. شوف هنا. طيب حلو. انا الحب يا ذهب جعل ابوك الجنة. لا لا لا. طيب هدوء الله يرضى عليك. الان شفني بدخل عليك الان، بدخل عليك من حسابي الثاني. زين شوف الاسم اللي بيدخل عليك. شوف وش اسمه؟ نقطة. اسمي شوف بيدخل عليك. شوف ابشر. شوف اللي بيدخل. ابشر بالسعد. شفت اسمي يوم دخل؟ ما شفته طال عمرك، ما اشوف الا الاسد، ان كان فيها اسد عشان اشوف اسمك. بتشوف كلش، بس انا ابغاك تشوف اسمي لين دخل على live ك. جعل ابوك في الجنة غير. اصبر. Okay اصبر. ها سم طال عمرك. شوف بدخل عليك الان. شوف اسمي لين دخل عندك بس. ابشر طال عمرك. شفت اسمي ام دخل؟ يا طويل العمر والله ما شفته، اقسم بالله العظيم اني ما شفته. 60,000 البث وانا اروح. طيب شوف، ودي اني اقول ما ودي انك تتعب طال عمرك، كنت بغيت اقول اشوف عشان ما ودي انك تتعب. لا شوف حط عينك في الشاشة، شوف اللي دخل باسم غزلان، الامير غزلان. وشو؟ دخل نقطة. لا يا اخوي الاسم وشو؟ يا الامير غزلان بتشوفه. و70 نعم جل ابوك. شفته ولا ما شفته؟ لا والله ما شفته طال عمرك. طيب عموما انا الان انت تقول 10 اسود، زين؟ انا بنفذها لك. ان كان ما الحين خلها بعدين. لا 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 لا، هالحين انا ما عندي. انا طالبك ان كان ما تصير معك. تبيها في جولة، بعطيك اياها في جولة بعد. انا طلبك لك في جولة، ابيها ضدك. اي ضدي في جولة الان بنزلها لك ضدي. زين. لكن ابغى اقول اول شيء الذهب، بيض الله وجهك وما قصرت وعلمك غانم، وانا وصلني انك سامحت وعداك العيب ومجمل ورايتك بيضاء. مجمل في ثنتين انت. الاولى انك يعني فزعت لسعود فزعه تجملك وطيبة وهو يستاهل. والثانية انك دخلت عندي في ال live وبيض الله وجهك وسامحت، رايتك بيضة من كل النواحي. والان افتح جولة علشان اثبت لك واثبت للناس. ابد، جعل في الجنة. يلا ترى ذي من حكم طال عمرك. طيب من حكم بعد ادعمك وتحكمني. جعل ابوك في الجنة. المهم خلى هذه هي. بسم الله. جعل ابوك في الجنة. والله العظيم، والله العظيم من احد تنزل اسد هي اتضايق. جعل ابوك في الجنة. عد بس، عد 20 ولا 10. هذا واحد. 1 2 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تستاهل يا ما طلبت شيء. وصلت ولا ما وصلت؟ اضغط على الزرار حق الدعم، الداعمين، وشوفها وصلت ولا ما وصلت. شوفها نزلت لك 300. دقيقة طال عمرك. اضغط الدعم عندك وشوف. قول 300 نقطة طال عمرك. دقيقة، الصوت الأسد ما اسمع طال عمرك. وش اسوي لك أنا؟ أنت عليك طال عمرك 300 نقطة. 300,000 نقطة. 300,000 نقطة. 300,000 نقطة يعني 10. صحيح طال عمرك. 10 حدود نزلت لك. نفذنا حكمك ولا ما نفذناه؟ نفذناه ولكن باقي عليك. وش اللي بقى عليك؟ بقى انا فداك طال عمرك الحكم ذا الحين، اذا انت فزت علي ولا اذا انا فزت عليك، بس ودك انت قلت بحكم. لا انت جعل ابوك كل جنة. انا ترى والله اقول سام طبعا ما ابي اقول فيك رضخه. ما ابي اقول حكمي ذا وين يروح طال عمرك. شوف انا عندي، اسمع، انا التنفيذ عندي فوري، انت شفت تنفيذ فوري. هم انت ايه. الله يجعل في ذا اليوم اني ما ابكيك. الله يجعل في ذا اليوم اني ما ابكيك. يا رب يطول في عمرك ويجمل حالك على الحرمك وافي ومجمل. والله العظيم اني من وجع، مثل ما انا من وجع ان كل اسد نزل لي من وجع يم نزل عندي. والله العظيم اني بس اني ابي وشو اعلم الناس، ما فيه طال عمر عن التواضع. خلاص وصلت جعلك تحية. ولا على الحرام لو دمعه مسموح والله نبكي. اقول المهم لا يا رجال، والله لو عن ابي اقول لك حاجة، اسمعني يا سعود. والله العظيم ان استمتعنا بذا الجولات استمتاع غير عادي صراحة. انا والله يا ابو فيصل احب طول عمر المجاكر، ويوم شفتك انا راعي مجاكر قلت خلني اطلع له، وهذا اللي انا حبيته. قلت انا بطلع له انا ذي المرة حبيته. اسمع، حبيته والله اني متنامس منكم الاثنين على التحدي. الله يجعل الله يجعل ابوك في الجنة. شكرا سعود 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 سعود. اقول ما شاء الله ذا التحدي ذا الزين، ما شاء الله تبارك الله، تحدي وفيه طال عمر دراهم والحمد لله، بدل ما رحت تكلفت انت طال عمر بجيبنا الثاني طال عمر حق المقناص، لا والله اعطاني 10 ثود وسكتني. هذا يجيك طفح ان بغيته. اقول وافي، اقول وافي، ما انا امزح عليك، اللهم ما انا امزح ولا تحسبني انا الحمد لله مفتوره طال عمرك، الحمد لله الخير واجد، الحمد لله، الحمد لله، الله يا ربي في ذا اليوم. بس والله ما تدري وش اللي عز علي؟ ايه عز علي والله كلمتك وهي كايده، يوم انك تقول مشروب فناجيل داعمينك، والحقيقة يمكن لهم اعذارهم، ما ندري وش اعذارهم، يمكن اللي ما اقول انا يوم قلت الكلمة، انا يوم قلت الكلمة والله ما غير حماس التحدي وارتكاز التحدي، ولا ربعك والله هو النعم فيهم واحد ورا الثاني، والله انهم يجملون، والله انهم وافين والحمد لله. ولا شفت اللي بيني وبينك، شفت اللي بيني وبينك اكبر، هم اللي بيني وبينك لا جاء طال عمر برا التحدي حبه خشمك، انت معي ولا لا؟ لا الله الله، هذه مي بالشكات، مي بالشكات. ها سمعتوا يا داعميني، ترى الدعوة كلها ضحوك والله انا غالي، والله انا غالي، والله انا مغالي. ها خشومهم يستاهلون والحمد لله طال عمر، وان حتى لا قفل ابو فيصل ابد، انا محلكم فاتح، ان كان فيكم عطنه ولا شيء فابد دوروها عندي مرشحا، وانا ادعي لكم، ادعي لكم كل وتر، والله العظيم يا طويل ابو فيصل اني ادعي لهم كل وتر، يا رب الله يوفقهم، الله يجزاهم، الله يجعلهم في الجنة، وادعي لهم حتى والله دمعتي تنزل يوم ما تلقاني. طيب اسمع، خلني بشور عليك شور. سم طال عمرك. هذه جولة تنفيذ حكم ونفذناها. وخلصنا. وش رايك نجيب لنا اثنين نصردعهم انا وياك؟ اقول انا جاهز لك، الضخاير مليانة. يلا جيب لي اثنين في روسهم سعاطير، خل نصردعهم. بيض الله وجهك يا ابو الامير غزلان، بيض الله وجهك. هذا حسابي الثاني باسم ولدي طال عمرك، الله يخليه لك. هذا حسابي الثاني باسم ولدي غزلان، حاطه باسم ولدي غزلان. تكفى يا ابو فيصل، تكفى يا ابو فيصل. يوم قلت ولدي تذكرت حياة ابوي. الله من الهواء في ذا الراس. لا فيني عبره، يتيم ومسكين ومظلوم ويحيد امه، لا تعرضني في شيء، الله يرحمه، اشتحن على طول تكفى. يا قلبي، ترى ندور لنا اثنين. اي جيب لنا اثنين يعودون يصحونك من دهولتك ذي الغلقه. اي ونبي نولعها بعد، بس انا وياك. ابشر واحد السعد، ابشر انا وياك team. انا ما عندي هذا حساب الاحتياطي، انه في ذا الحساب الاحتياطي ما عندي. حتى انا نفس الشيء. لا يكون محظور طال عمرك. وش اللي محظور؟ اقول لا يكون انت محظور. وش محظور فيه؟ حسابك وينه؟ هذا حسابي الرسمي اللي انا الحين العب معك فيه. تدري انهم حضروا حسابي؟ حسابك الرسمي صح، انت مضاف عندي فيه، وشفتك تلعب من احتياطي او باث اليوم من احتياطي. وحضروني يا ابو فيصل، تخيل. وشو من الثاني هذا؟ حسابي الرسمي ذاك اللي فيه.